تحب تعرف أغرب 5 حيوانات في العالم؟ استعد، يلا نبدأ. أكسولوتل يعيش على اليابس والمية، مخلوق عجيب بيمزج صفات البرمائيات ومن أندر الأنواع في عالمي. الباندا الحمراء صغيرة ومرحة، روحها لعوبة وبتخطط الخلط في القلوب وبتحب طعم البامبو. الشيطان البحري شكله مخيف، بيعيش في الأعماق المظلمة والضوء ده طعم لاصطياد الفريسة. الأرض ذي الأنف الطويل، أنفه كبير بشكل غريب، بيعيش في بورنيو وممتاز في السباحة. الطائر الطنان الأزرق صغير لكن سريع جدا، أجنحته بتضرب عشرات المرات في الثانية. حيوانك المفضل إيه؟ قول لي في التعليقات.